يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله راح تكون الصفيحة اليافوية. الصفيحة اليافوية هي من منطقة يافا من فلسطين، وصفة كثير معروفة ومشهورة. حبيت اليوم إني أصور لكم إياها، وإن شاء الله إنكم راح تحبوا الوصفة. تابعوا مع الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج 6 كاسات من الطحين. رح أحكي بالنسبة لمقدار الطحين، أكيد ممكن تستخدموا نص المقدار، بس أنا هون حبيت أعمل مقدار كامل. ورح نحتاج كمان بالوصفة البيكنج باودر. أنا هون حطيت معلقتين صغار. رح نحتاج معلقة كبيرة بالإضافة لمعلقة صغيرة من الملح. بحرك النواشف مع بعض، بعديها رح أنزل السوائل. بالنسبة للسوائل هون رح نحتاج كاس من الحليب السائل، ورح نحتاج كمان كاس وربع من المي. المي هون بنحطها على مراحل حسب حاجة للعجينة وحسب كمان نوع الطحين. في حال مش متوفر عندكم الحليب السائل بتحطوا حليب البودرة 3 ملاعق كبار من حليب البودرة، بعديها بتستبدلوا كاس الحليب بكاس من المي. آخر إشي هون رح أحط أقل من نص الكاس من الزيت النباتي. إذا حبيتوا تحطوا الزيت في البداية أكيد ممكن، بس تحطوه في الأخير بيعطي نعومة للعجينة. هيك عندي العجينة جاهزة. برجع بعجنها شوي. الصحن اللي رح أحط فيه العجين رح أرجع أدهن هون بكمية من الزيت. بلم العجينة بنزلها بالصحن، بغطي الصحن، بترك العجينة هون ترتاح مدة نص ساعة حتى تساعدني بالتغطية. طبعا لازم نغطيها حتى إنه ما ينشف معنا وجه العجينة. هيك عندي العجينة بعد ما ارتاحت معي. رح نقطعها هون باستخدام زيت الزيتون. نكهة زيت الزيتون كثير طيبة مع الصفيحة، فكونوا كريمين فيه. رح أقطعها هون لقطع تكون معنا حجم وسط، يعني ما تكون معنا كبيرة كثير وما تكون كمان معنا صغيرة. عدد القطع هون عملت عندي 10 قطع. الست كاسات طحين عملوا عندي 10 قطع. الصينية اللي حطيت فيها قطع العجين هون كمان دهنتها بكمية من زيت الزيتون، ورجعت هون دهنت الوجه بزيت الزيتون. بغطي الصينية كثير منيح وبتركها هون ترتاح مدة ساعتين أقل شيء. هون رح نحضر للحمة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح أحتاج هون البصل. استخدمت حبتين حجم وسط. رح أحط أكثر من نص المقدار في البداية. بقلب البصل مع الزيت النباتي، وأول ما يتذبل عند البصل هون بنزل الملح بالإضافة للفلفل الأسود. نكهة الفلفل الأسود مع اللحمة كثير طيبة. المقدار برجع لكم. بالنسبة للحمة هون رح نحتاج كيلو من اللحم المفروم. بقلب اللحمة كثير منيح، وأول ما أشوف عندي اللحمة بلشت تنشف ميتها رح أرجع أحط كمية البصل اللي ظلت عندي. بهاي الطريقة بناخذ نكهة كثير طيبة للبصل. رح أحط هون البهارات السبعة بالإضافة للملح. بقلبهم. إذا حبيتوا تحطوا في البداية كل كمية البصل برجع لكم، بس نكهة البصل بتكون هيك أقوى مع اللحمة. رح أحط من المطيبات هون دبس الرمان بالإضافة لنص كاس من البقدونس. دبس الرمان هون أنا حطيت معلقة كبيرة. بقلبهم، وهيك عندي اللحمة جاهزة. بخليها على جنب حتى تبرد، وبعديها بستخدمها. بالنسبة للعجينة عندي هيك بعد ما ارتاحت. أنا هون تركتها مدة ساعتين ونص. كل ما تركتوا العجينة ترتاح كل ما بتساعدكم أكثر بالشغل. ممكن تتركوا العجينة ترتاح مدة 4 ساعات حسب الوقت المتوفر عندكم، بس كل ما ارتاحت معكم العجينة بتعطيكم نتيجة أحسن. وزي ما حكيت لكم أنا هون تركتها مدة ساعتين ونص حتى ترتاح. هون في البداية دهنت الصينية بكمية منيحة من زيت الزيتون، وحاولت أفرد العجينة حتى تكون معاي طبقة رقيقة. كل مرحلة بالفرد بحط كمية بسيطة من زيت الزيتون بتساعدني بالفرد. طبعا هون باستخدام قطعة البيتزا قطعتها بالنص، وحطيت اللحمة على الطرف. وراح أحاول هون أسكرها كثير منيح. بعديها بلفها، وأنا عم لف فيها بحاول أشدها شوي. بعدين هون بمسك الطرف وبلفها على شكل دائرة بهاي الطريقة. طريقة التشكيل كثير بسيطة وكثير حلوة. نكهة زيت الزيتون بالصفيحة كثير شهية. في ناس ما بتحب تكون النكهة ظاهرة، ممكن تكسروا بكمية بسيطة من الزيت النباتي، بس الأطيب إنه نستخدم كل الكمية زيت الزيتون.
بالنسبة للحشوة ممكن إذا ما حبيتوا تستخدموا اللحمة ممكن تحشوها بالجبنة أو السبانخ حسب المتوفر عندكم. في الأخير هون رح أدهن وجه الصفيحة بكمية من زيت الزيتون، بيعطي لون تحميرة حلو للصفيحة. الصواني هون كمان أنا دهنتها بكمية من الزيت ورتبت قطع الصفيحة عليهم، وتركت الصفيحة هون ترتاح مدة 10 دقائق، بعديها دخلتهم الفرن. رح أحكي عن الفرن. بالنسبة للفرن لازم يكون عنا على أعلى درجة حرارة حتى إنها ما تنشف معكم الصفيحة جوا الفرن. المدة من فرن لفرن بيختلف. المهم طريقة الشوي المعتادة، بنخبز في البداية من تحت، أول ما يصير عندي من تحت لونه ذهبي بشغل الشواية من فوق. زي ما حكيت لكم المدة من فرن لفرن بيختلف، بس انتوا على النظر أول ما تشوفوها اتحمرت معكم من تحت شغلوا الشواية من فوق. ما شاء الله ريحة الصفيحة ونكهتها بجد جدا رائعة. هاي الوصفة من الوصفات اللي كثير حلو شغل فيها، ممتعة جدا وبنفس الوقت نتيجتها جدا رائعة. هيك عندي أول ما طلعت من الفرن بتركهم مدة 10 دقائق على جنب، بعديها بقدمهم. العجينة أو الصفيحة بتطلع معنا مقرمشة وقرمشتها كثير ناعمة. وصفة جدا شهية، بتمنى كثير إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية. وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.